حلا البرتقال، او اللي سميته حلا الكشخه، من قد ما شكله حلو طعمه لذيذ، يخلص وحده ورا الثانية من قد ما رهيب بنكهه البرتقال. ما يصير يمر موسم البرتقال بدون ما نستغله بشي حلو. تعال نسوي هذا الحلو. يلا نبلش. نحتاج برتقال ونقطعها بالنص، طاسه ومصفي، ونطلع لب البرتقال بهالطريقة. هذا القشر ما نذبه، شغلنا بيه. نفس البرتقال نعصره ونصفيه بالمصفي بهذا الشكل. نحتاج جدر صغير، نص كوب شكر، ورشنا عليهم برتقالة كاملة. هسه نخلطهم كلش زين وضروري بايدنا حتى نعزز الطعم ونطلع كل النكهات. ريحتهم ملت المطبخ. هسه ننزل عليهم كوبين كريمة خفق، كريمة حلويات، وخاشوقه نشا. خلطه سريعة وناخذهم على النار. ننزل الخليط على النار واهم شيء نحركه تحريك مستمر، وما ياخذ وقت هواي، 3 دقائق بس زايد ويكون جاهز. بعدها مباشرة ننزل عليه نص كوب عصير البرتقال اللي عصرناه بالبداية. اهم شيء نحرك تحريك مستمر. ان هذا ال view بس يبدي يثقل عند القوام نشيله من النار. بعد ما برد شوية هسه مباشرة نصب الخليط بقوارب البرتقال هذا الشكل، نتركهم لحد ما يبردون تماما. وهذا اخر فيديو من سلسلة البرتقال، اتمنى استمتعتوا بيها.